الوغ اللي كاين معايا في اللايف كتب انا مش عارفكم واش حاضرين ولا ما حاضرينش. غادي تاخذوا صفحه 58 فيرسون بي دي اف. هلو اوكي. غادي تاخذوا الصفحه 58 ديال الفيرسون بي دي اف. بالنسبه للفيرسون ديالكم ما عرفتش اش من صفحه بالضبط، ما عرفتش اش من صفحه بالضبط. سولوا نهيله تكون عارفه اش من صفحه. يلا دابا الا كان شي كومونتير كومونطيو في اللايف بلا ما تكومونطيو في الواتساب. كان شي كومونتير كومونطيو هنايا في اللايف في الانستغرام. الوغ نهيله قولي لهم حنا عندنا صفحه 58. قولي لهم اش من صفحه عندكم في الرومون ديال اونتيغون، يعني في لا بياس تياترال ديال اونتيغون. صافي واجدين؟ نبداو على بركه الله. اللي واجد يكتب انا، اللي واجد يكتب انا. اللي واجد يكتب انا. يلا اللي واجد يكتب انا. نهيله راه كتقول لكم صفحه 97 ديال اونتيغون. اللي واجد يكتب انا. اوكي مزيان. يلا غادي نبدا. اوكي دونك اخر حاجه كنا قلناها دونك كنا في الفاس ما بين كريون و انتيغون. كريون اخر مره قال لها تاتوا si tu te voyais en créant ces mots tu es laide. قال لها جمعي راسك الى شافوك كنت يعني كتغوتي وكتقولي هاد الكلمات هادو. tu es laide غتولي يعني قبيحه زعما tu es laide. اوكي وي حسنا. quelle est ta question? Il y a une question. الوغ حنا في الصفحه كما قالت الصديقه ديالكم نهيله 97 في الفيرسون ديالكم ديالكم يعني ديال سميتو ديال بي اس اللي غتخلي عندكم. بالنسبه لي انا صفحه 58. الوغ قلنا crayon tais-toi si tu te voyais en créant ces mots tu es laide. كتسمعوني مزيان؟ tu es laide يعني قال لها جمعي راسك الى شافوك وانتي تتغوتي بحال هكا تتقولي هاد الكلمات هادو tu es laide ça veut dire انتي غتولي قبيحه. اونتيغون جاوباتو قالت لي وي جو سوي laide انا راه قبيحه يعني قبيحه من ناحيه الوجه زعما قبيحه. سي انيوبل يعني هاد الشيء هذا غير نبيل نسبا ياك. سي كري سي سيرسو يعني هاد الغوات هذا هاد التنقاز هذا. سيت لوت دو شيفونيي يعني هاد الكفاح هذا. بابا ني دوفوني بو كابخي الوالد ديالي ما ولا زوين حتى من ورا يعني هاد الكفاح. كون elle a été bien sûr فاش كان متاكد. enfin qu'elle avait tué son père في الاخر فاش قتل الاب ديالو. كو سيتي بيان افيك sa mère يعني مع الام ديالو qu'il avait couché ça veut dire qu'il avait couché يعني مع الام ديالو يعني et que rien plus rien ne pouvait le sauver
يعني بان حتى حاجه ما كان يمكن ليها تعتقو. alors elle s'est calmée tout d'un coup. اذا تكالما فجأة. elle a eu comme un sourire. كانت عنده بحال واحد الابتسامه. et il est devenu beau ولا زوين جميل. c'était fini. كان كل شيء سهل بالنسبه ليه. il n'a plus eu qu'à fermer les yeux. كان عليه الا يسد عينيه pour ne plus vous voir باش ما يعاودش يشوفكم. à vos têtes, vos pauvres têtes de candidats au bonheur. يعني باش ما يعاودش يشوف زعما دير الريوصه ديالكم وجوهكم زعما يعني وجوهكم يعني المساكين ديال هذوك المتسابقين المتباريين على السعاده. يعني ذاك المتباريين على السعاده. vos pauvres têtes de candidats au bonheur. voilà. انا فين وصلت؟ انا في لا ريبليك ديال انتيغون فاش كتقول وي جو سوي لاد. تبع معايا انا في لا ريبليك ديال انتيغون فاش قال لها كريون قبل قال لها تيتوا tu te voyais si tu te voyais en créant ces mots tu es laide. Antigone قال لها oui je suis laide. c'est ignoble n'est-ce pas, ces cris, ces cerceaux, cette lutte de chiffonnier. Papa n'est devenu beau qu'après quand elle a été bien sûr اللي هضر معايا ما عرفتش كذا كيفاش غادي ندير ما عليناش. cette lutte de chiffonnier, papa n'est devenu beau qu'après quand elle a été bien sûr enfin qu'elle avait tué son père, que c'était bien avec sa mère qu'elle avait couché et que plus rien ne pouvait le sauver. Alors elle s'est calmée tout d'un coup. Elle a eu comme un sourire. على زينة 123 زينة. أنا غادي نلوح غادي ندير سكرين ديال فين واصل. فوالا سكرين ديال أنايا فين واصل. أنا نلوح عليكم في جروب دابا السكرين ديال أنا فين واصل. نلوح في جروب دابا. اوكي أنا لحت لكم في الجروب. فين واصل تماك واصل أنا صافي لقيتي يلا مزيان. اوكي Antigone قال bon je suis laide c'est ignoble n'est-ce pas. alors قالت ليه أنا قبيحة c'est ignoble هادشي غير نبيل. c'est cri c'est cerceau يعني هاد الغوات هذا c'est cerceau يعني هاد التنقاز هذا cette lutte de chiffonnier يعني هاد الكفاح هذا. بابا ني دوفوني بو كابخي الوالد ديالي ما ولا يعني زوين حتى من وراء هادشي هذا. كون إلا إيتي بيان سور فاش كان متأكد أونفان كيل افي توي سون بير يعني فاش تأكد بأنه راه قتل الأب ديالو. كو سيتي بيان افيك سا مير كيل افي كوشي. واحد المسألة هنا راه سيت اون فيغور دو ستيل نقدر واقيلا نكون ما قلتهاش لكم. هنا سيت اون فيغور دو ستيل. شنو هي الفيغور دو ستيل اللي حنا تنقولوا العكس ديال داكشي اللي باغيين نقصدو؟ شنو هي الفيغور دو ستيل اللي تنقولوا العكس ديال داكشي اللي باغيين نقصدو؟ اش من فيغور دو ستيل؟ كلشي جاوبني. حيت هي هنا كتقول بان الوالد ديالي ما ولا زوين حتى من وراه فاش اكتشف بان قتل با بان يعني راه الا كوشي مع الام ديالو فهمتي. دونك وحتى حاجه ما قدرت انها تعتقو. يعني اش من فيغور دو ستيل هذا في نظركم؟ شنو هي الفيغور دو ستيل اللي حنا تنقولوا العكس ديال داكشي اللي باغيين نعبروا عليه؟ انا كنتسناكم جاوبوني تلقوا راسكم.
يلا جاوبونا كنتسناكم. شنو هو الفيغور دو ستيل اللي تنقولوا فيه العكس ديال داكشي اللي باغيين نقصدو؟ لا لي توت. اوكي، شنو تاني؟ كاينه شي حاجه اخرى؟ دونك هنايا تنعبرو بالعكس ديال داكشي اللي تنقولو، راه ماشي لا لي توت، راه هي لونتي فراز. فهمتي؟ لونتي فراز هي تنعبرو عليها، تنعبرو بداكشي بالعكس، يعني بحال نقولو تنطنزو. قلتها لكم ديك النهاريات، راه لونتي فراز ماشي لا لي توت. شكونوا واضحين؟ الو قالت ليه الوالد ديالي ما ولا زوين حتى اكتشف بانه راه قتل الاب ديالي، راه قتل الاب ديالو بانه الى كوشي افيك سا مير. شنو لا واقيلا بلاتي اي كو ريان بلو ريان نو بوفي لو سوفي، بان حتى حاجه ما يمكن لها تعتقو. الوغ اي سي كالمي تو دانكو، اذا تكالما فجاه. الا يكون ان سورير، كانت عنده بحال واحد الابتسامه. الي دوفوني بو، ولا زوين. هو ما ولاش زوين، فهمتي؟ راه العكس، يعني هي كتنص زعما. فهمتي كيفاش؟ هذه سي اون اونتي فراز. سيتي فيني، كان كلشي سالا بالنسبه ليه. il n'a plus qu'à fermer les yeux pour ne plus vous voir. ما كان عليه فقط الا يغمض عينيه باش ما يعاودش يشوفكم. ا فوتيت، عينيكم. فو بوفغ تيت، يعني الريوسة، يعني داك الوجوه ديالكم المسكينة ديال دوك المتسابقين على السعادة. فو بوفغ تيت دو كانديدا او بونور. سي فو كي ات لي، نتوما هما اللي قبيحين زعما. ميم لي بلي بو، نتوما هما اللي زويونين فيهم. فوالا، نتوما هما الزويونين فيهم. هادي راه اونتي فراز. فوالا. vous avez tous quelque chose de laid. نتوما كاملين عندكم واحد شي حاجه مشتركه بيناتكم، شي حاجه ديال القبوحيه، يعني شي حاجه كتمثلكم، يعني شي حاجه قبيحه بيناتكم. او كوان دو لوي، في القنت ديال عينيكم. او دو لا بوش، اولا في الفم ديالكم. tu l'as bien dit tout à l'heure، انت عاد قلتيها دابا. crayon la cuisine، vous avez des têtes de cuisinier. يعني كريون قالت لي لا كتعايروا هنايا، قالت لي نتوما عندكم vous avez des têtes de cuisinier. فوالا. كريون lui broie le bras، يعني الواليها يدها. كريون الواليها يدها. بالنسبه لليسرى 1053، قولوا اليسرى 1053 اش من ريبليك وصلنا، في اش من صفحه وصلنا. الو Je t'ordonne de taire maintenant. أنا تنأمرك أنك تجمعي راسك دابا. Tu entends؟ قال لها واش كتفهمي، واش كتسمعي. Tu m'ordonnes، أنتيغون جاوباتو. قالت لي tu m'ordonnes cuisinier. Tu crois que tu peux m'ordonner quelque chose؟ قالت لي واش كتأمرني كويزيني. قالت لي واش يمكن لك واش كتظن بأنك يمكن لك تأمرني بشي حاجة. Crayon. L'antichambre est plein de monde. Tu veux donc te perdre؟ On va t'entendre. قال ليها الغرفة راه عامرة بالناس. واش بغيتي تخسري؟ On va t'entendre. راه حنا غادي نسمعوك. فوالا. تيت كويزيني هي دي زعما معيورة، يعني تيت كويزيني تو سامبلومون، يعني اي واحد تيدخل الكوزينه، يعني لي كويزيني لي شاف كويزيني كيكونوا دايرين داك الشابو ديال زعما ديال لا كويزين. فوالا، يعني الشاف كويزيني وتيبانوا زعما الريوسهم زعما كبار بهاد القصه. هي كتسبوا عايراتو زعما بحال هكا، زعما تيت كويزيني غير معيوره، ما عندهاش زعما شي مفاد ولا شي بلاغه. معيوره قالت تيت كويزيني تو سامبلومون. اي بيان ouvre les portes. قالت ليه إذن حل البيبان. justement ils vont m'entendre. هما غادي يسمعوني. crayon qui essaie de lui fermer la bouche. crayon تيحاول أنه يسد ليها فمها بجهد، يعني عن قوة. vas-tu te faire enfin bon Dieu؟ قال ليها واش غادي تجمعي راسك؟
مركزينش معاك عيينا. لا حاولوا تركزوا، حاولوا تركزوا، حاولوا تركزوا. انا غادي نشوف غير نخدم هاد الفاس نساليه وندخل شويه في لاسين، غندخل فيها شويه لاسين اللي من ورا وغادي نحبس. داكوغ غير صبروا. vas-tu te faire enfin bon Dieu قال لها زعما ديري عقلك، زعما ديري عقلك. قال لها انتيغون سو ديبا يعني كتحاول انها تقاتل. الون فيت كويزيني ابل تي غارد، قالت لي سربي كويزيني، سربي عيط على لي غارد ديالك، يعني عيط على الحراس ديالك. لا بورت سوفر اونتر اسمين. هذه ديجا عطيتكم سيتياسيون دو باساج ديال هادي. داكوغ. دونك اسمين انا دخلات دون ان كري، اسمين دخلات دون ان كري يعني في واحد يعني كتغوت. فوالا شفت واحد بزاف ديال الناس يقولوا لي ما مركزينش مزيان. دونك اوكي. دونك انا ندخل غير شويه في هادشي ديال الاسمان وغادي نحبس. تبع معايا، حاول تركز مزيان، حاول تركز مزيان. قولوا للصديقه ديالكم يسرى 1053 اسم الصفحه. حنا دابا في الصفحه صفحه 59. صفحه 59 ديال البي دي اف. بالنسبه للصفحه ديال الرومون 97. اوكي. انتيغون كيسكو tu veux toi aussi. انتيغون قالت الاسمين، قالت ليها اشنو بغيتي نتيا. جاوبوا الصديقه ديالكم يسرى فاقر في الواتساب. Antigone, pardon, Antigone, tu vois, je viens, j'ai des courages, j'irai maintenant avec toi. اسمين قالت لها أنتيغون سمحي لي أنتيغون كي كتشوفي دابا أنا راه عندي الشجاعة، أنا جيت باش نكون معاك. فوالا أنا جيت باش نكون معاك. عطيتكم سيتياسيون دو باساج ديال هادي. أنتيغون où iras-tu avec moi. فين غادي تمشي معايا. اسمين si vous la faites mourir il faudra me faire mourir avec elle. هنا دابا كتهضر مع كريون، قالت لي الا قتلتوها راه انا خصكم تقتلوني معاها. انتيغون نو با ماتنون با توا سي موا. انتيغون جاوبتها قالت لي لا ماشي دابا، ماشي تنتي حتى نتيا، سي موا سول، انا بوحدي. Tu ne te figures pas que tu vas venir mourir avec moi maintenant. ما بايناش عليك زعما بانك غتجي تموتي معايا دابا. فوالا يعني تيقول انا خرجت شويه من الدور ديالها، يعني كتقول لنا قالت لها بحال راه ماشي زعما الدور ديالك اصلا ما غاديش تموتي. سو سخي ترو فاسيل. اسمين je ne veux pas vivre ces tumeurs. قالت ليها انا ما يمكنش ليا، ما باغاش نعيش الا متي. je ne veux pas rester sans toi، ما بغيتش نبقى بلا بيك. tu as choisi la vie et moi la mort. انت قالت لي انت اختاريتي الحياه وانا اختاريت الموت. laisse-moi maintenant avec tes jérémiades. خليني دابا بداك لي جيريميات ديالك. شنو هما لي جيريميات ديالك؟ هو زعما بحال نقولوا داك الندم ديالك، يعني داك الندم ديالك خليني بنو. il fallait aller ce matin، راه خصني نمشي هذا الصباح هذا. à quatre pattes يعني بكاتخ بات. ça veut dire quoi quatre pattes؟ les pattes on dit ça pour les animaux. les pattes c'est pour les animaux، يعني الارجل ديال الحيوانات تنقولوا لهم لي بات. يعني غنمشي هذا الصباح هذا، يعني il fallait aller ce matin، غنمشي هذا الصباح هذا بربعه ديال الرجلين، زعما بحال شي حيوان، يعني الله يجعلني نمشي على 4 ديال الرجلين. دون لا نوي بالليل il fallait gratter la terre avec tes ongles pendant يعني il fallait يعني ماشي غنمشي، كان خاصني نمشي، يعني راه مشيت انا، يعني بهذا القصد راه مشيت. il fallait aller gratter يعني رانا مشيت، يعني كان عليا مشيت انايا وحفرت الارض يعني بالضفران ديالي. pendant qu'elle était tout près، في الفتره فاش كانوا قرابين من الجثه بزاف. et te faire empoigner par eux comme une voleuse، يعني وحبسوك. هذه السنه جديده، وي هذه السنه جديده، ويحبسوك يعني ويمينطوك امبواني، ça veut dire يمينطوك بحال شي شفاره. اسمان اي بيان جيري دوما. اسمان قالت لها وحتى انا غادي نمشي غدا. انتيغون tu l'entends كريون. انتيغون قالت لها واش كتسمع وقالت لي واش كتسمع كريون. elle aussi راه حتى هي qui sait si cela ne va pas prendre à d'autres encore. قالت لي شكون اللي عارف ان هذا الشيء هذا ما غاديش يمشي لشي وحدين اخرين، يعني en m'écoutant هما تيسمعوني. فوالا
Qu'est-ce que tu attends pour me faire taire? قالت لي اشنو كتسنى باش انك تسكتني. يعني ça veut dire يعني ça veut dire تسالي هادشي هذاك كله. امور الدخول ديال الاسمان. استاذ جاوبني استاذ. فاش غنجاوبك يسرى 1053؟ فاش غنجاوبك؟ قلتي اين الصفحه؟ الصفحه صفحه 59 بالنسبه للفيرسون بي دي اف. فهمتي الفيرسون بي دي اف صفحه 59. فوالا. بالنسبه سميتو الفيرسون ديالكم ديال انتيغون ما عرف جون سي با. سو نهيله جاوبيهم اش من صفحه عندكم في انتيغون، اش من صفحه عندكم في لا بيس تياترال. باج بي دي اف صفحه 59. باج بي دي اف صفحه 59. صفحه 59. وانا في الهضره الاخرى ديال انتيغون. انا في الهضره الاخرى في لا ريبليك الاخرى ديال انتيغون. لا ريبليك الاخرى ديال انتيغون صافي خديتها يسرى 1053 خديتيها. انا في الهضره الاخرى ديال انتيغون. قلتي زينه 123 زينه اللايف كيتحبس. واش اللايف كيتحبس عندكم الدراري؟ انا عندي الكونيكسيون مزيان ستابل ما عنديش مشكل. دونك الا كان اللايف تيتحبس راه تكون من عندك نتيا. شوفي قادي يعني المسائل ديالك. المهم تبع معايا انتيغون تي لونطون قالت لي واش كتسمعني كريون؟ راه حتى هي شكون عارف ان هادشي اللي تنقول يوصل لشي ناس اخرين هما تيسمعوني يعني. قالت لي شنو كتسنى باش نساليو هادشي هذا؟ كيسكو تو اتون بور ابلي تي شنو كتسنى باش تعيط على لي غارد ديالك؟ فوالا. دونك راه اللايف اللي كان كيتقطع راه من عندكم ماشي من عندي انا، راه من عندكم. حتى انا راه حتى حد ما مكونيكتي معايا، راه عندي انا 12 ميغا مكونيكتي بها بوحدي. فهمتي؟ الو allons crayon un peu de courage. قالت لي يلا crayon شويه ديال الشجاعه. سو ني كان موفي مومون ا باسي. راه هادي تو سامبلومون غير واحد اللحظه تعيسه وغادي تدوز. الون كويزيني بويسكيل لو فو. هنا كتحاول انها تستفزو. il provoque انتيغون يعني il provoque انتيغون. هنا بغيت نقول il provoque كريون. il provoque كريون يعني كتبروفوكي كريون يعني كتستفزو باش انه يعيط على لي غارد ديالو. في اخر المطاف غادي يعيط على لي غارد ديالو. هادشي اللي غادي نشوفو. كريون كري سودا. كريون ها هو عيط على لي غارد ديالو. كريون عيط غارد يعني حراس. لي غارد اباريس اوسيتو. لي غارد بانو دغيا. كريون قال لهم امنيلا ديوها انتيغون دون ان غران كري سولاجي. انتيغون في واحد الغوته كبيره تتعبر على الراحه زعما. اونفان كريون قالت لي واخيرا crayon. Les gardes se jettent sur elle et le mènent. Ismen sort en crayon derrière elle. Les gardes تلاحوا عليها وداوها واسمان خرجات وهي كتغوت من وراها. كتغوت من ورا اسمها انتيغون. فوالا اسمان كتغوت كتقول انتيغون انتيغون. كريون est resté seul. كريون بقى بوحدو. لو كور انتر يعني لو كور يعني الضمير او فوالا دخل. et va aller ويمشي عنده. دابا لو كور غيلعب دور ديال الضمير لو سوبكونسيونس يعني يلعب دور ديال لو سوبكونسيونس مع فوالا مع كريون وغادي يهضر معاه. فوالا انتيغون est condamné à mort. Ben c'est pas واحد المصطلح نعطي لكم العكس. est condamné vivante. انتيغون est condamné vivante. est condamné يعني فيفونت باش نكون واضحين. مش با اي كونداني ا مور. اي كونداني فيفونت باش نكون واضح. كونداني فيفونت يعني تحكم عليها سافو دير يعني تحكم عليها بانها يعني العكس ديال كونداني ا مور. يعني تحكم عليها انها تدفن وهي حيه يعني فوالا يعني العكس ديالها. يمكن نقولوا كونداني فيفونت. فوالا دونك حيت هي غادي يدفنوها وهي سميتو حيه. غيدفنوها وهي حيه. فهمتي كيفاش؟ ويعني غيتحكم عليها انها تدفن وهي حيه يعني كونداني فيفون. بالنسبه للناس اللي جاتهم الهضره ديالي شويه غريبه راه واضحه وضوح الشمس باش نكونوا واضحين. دونك شنو بان لكم؟ نحبسوا هنايا اولا نكملوا؟
نحبسو هنايا أولا نكملو؟ يلا كومونتي نحبسو هنايا ولا نكملو؟ نحبسو هنايا ولا نكملو؟ يلا كومونتي، كلشي كومونتي. فاطمة غوري قالت نكملو. اوكي الاخرين شنو؟ كملو ولا نحبسو ولا عييتو؟ جوج تيقولو نكملو، جوج تيقولو نحبسو. اوكي صافي غادي نحبسو هنا، ولكن بلاتي ما تخرجوش من اللايف. بلاتي غنعطيكم سيتياسيون دو باساج ديال اسمان. نعطيكم سيتياسيون دو باساج ديال اسمان. فاش دخلت اسمان، فاش تكون معاها، غير هو ما عرفتش واقيلا واش عطيتها لكم ولا لا. سينو كلشي اي كومونتي، اكتب لي سيتياسيون دو باساج اللي كنت عطيتها لكم اخر حصه، اكتبها لي هنايا، اكتبها لي في كومونتير باش نشوف واش هي هذيك ولا ما هياش. اكتبوا لي في كومونتير. يلا انا كنتسناكم. راه غنحبسوها زينه، غنحبسو غير دابا. كتبوا لي لي سيتياسيون دو باساج ديال الا كنت عطيتها لكم فاش دخلات اسمان. وقيلا جو بونس كنت عطيتها لكم. زينب اسماعيلي ما فهمتش. ورأيك انت، رأيك انت استاذ ما فهمتش. الي كتبوا لي لي سيتياسيون دو باساج اللي كنت عطيتها لكم، كتبوها. يلا مازال ما عطيتكم سيتياسيون دو باساج ديال الاخر. يلا ما عليناش، كتبوا سيتياسيون دو باساج ديال لا سين فاش غادي تدخل يعني اسمان. اوكي يلا كتبوا سيتياسيون دو باساج. كتبوا لا سين سو سيتو. كتب يلا كتبوا لا سين سو سيتو. هذه سيتياسيون دو باساج ديال فاش غتدخل، فاش دخلات اسمان، فاش دخلات اسمان وغادي تكون معاه في الجانب ديالها. لا سين تنكملو نحبسو في هاد النقطة العشوائية. ما فهمتش زينب اسماعيل شنو بغيتي تقولي. بغيتي نكملو او نحبسو في هاد النقطة العشوائية؟ ما فهمتش، وضحي لي اكثر. ما فهمتش شنو بغيتي تقولي. شرحي لي شنو بغيتي تقولي زينب اسماعيلي. ما فهمتش. بغيتي نكملو ونحبسو في هاد النقطة العشوائية. صافي انا نكتبها لكم، انا نكتبها لكم. لا سين سو سيتو. انا نكتب لكم سيتياسيون دو باساج. سيتو جوست ابخي. لا سين سيتو جوست ابخي. لا ماشي عليك زينة، تنهضر على زينب اسماعيلي. قالت بغيتي نكملو او نحبسو في هاد النقطة العشوائية. ما فهمتش شنو بغات تقول. نتسنى تشرح ليا.
La scène se situe juste après. أنا تنكتب لكم. Entre Antigone. Ensuite, Ismène va entrer pour être aux côtés أنا تنكتب وكنفتي. La scène se situe juste après le face-à-face entre Créon et Antigone, virgule. Ensuite, Ismène va entrer pour être aux côtés d'Antigone. Voilà. Alors, la scène se situe juste après le face-à-face entre Créon et Antigone. Ensuite, Ismène va entrer pour être aux côtés d'Antigone. يعني la scène كتوقع ليا قبل يعني مباشرة من وراء المواجهة ما بين كريون وانتيغون من وراء إسمان غادي تدخل باش تكون يعني في جانب انتيغون. فوالا هادشي اللي هادي هي لا سيتياسيون دو باساج حيت هي لا سين قصيره بزاف. هي تجي اسمان باش تبين ليه بلا انا راه اختي انا راه معاك انا راه وليت معاك اكسيتيرا. الوغ دابا بغيت كلشي كومونتي اللي فهم لو فاس ا فاس entre Créon et Antigone لا سين ما بين إسمان وأنتيغون فاش دخلات باش تعبر ليها على بأنها راه معاها. اللي فهم يكتب رانا فهمت، اللي ما فهمش يقول رانا ما فهمتش ويقول علاش ويسولني باش نشرح له. يلا يلا اللي فهم الرونكونتر ما بين انتيغون وكريون كتب رانا فهمت. اللي فهم الرونكونتر ما بين انتيغون فاس فاس ما بين كريون انتيغون وفاش دخلت اسمان اللي فهم يكتب رانا فهمت. واللي ما فهمش يقول لي رانا ما فهمتش باش نشرح ليه. اوكي فاش غادي نجاوبك يسرى 1053 فاش غادي نجاوبك شنو السؤال ديالك؟ وفاش نجاوبك يسرى؟ بالنسبه للسيتياسيون دو باساج انا غنعاود اللوحه ها هي انا عاودت لحتى وغندير لها عاوتاني كوبي كولي في الجروب. صافي كنظن بلا كلشي فاهم يعني حتى حد ما عنده شي سؤال. داكوغ يلا غادي نقطع اللايف دابا دونك في الجروب غادي نقول لكم وقتاش اللايف الثاني وغالبا راه يكون نفس الوقيته يكون بون غادي نعلمكم في الجروب وقتاش يكون اللايف الثاني غالبا غيكون اثنين. اللايف الثاني غادي يكون ان شاء الله اثنين. صافي يلا المهم دوزو بخير اي فيت دو بو غيف بون نوي. اوكي الياس كاك قال فهمت وما فهمتش البارتي مني عيط كريون لي غارد. انا نفهمك فديك لا بارتي انتيغون كانت كتستفز كريون كانت كتستفزو كتعايرو قالت لي شنو كتسنى حيت فاش جات اختها اسمان وقالت لها صافي رانا معاك يعني رانا غنكون في الجانب ديالك غنمشي انا ندفن خويا فهمتي
دونك بدات كتستافس كريون، قالت ليه بلا اشنو كتسنى كريون، واش بغيتي شي واحد اخر يزيد يسمعني، واش بغيتي شي واحد اخر يزيد يسمعني ونتفضحوا اكثر، فهمتي؟ ها هي ولات معايا، دونك واش بغيتي شي واحد اخر يولي معايا بهذا القصد هذا، شنو كتسنى؟ قالت لي عيط على لي غاردي، بقات تقول لي تات كويزيني، يعني كويزيني، بقات كتعاير فيه. دونك هو في الاخر استفزاتو وعيط على لي غارد، قال لهم غارد حضروا، غارد حضروا دابا وداوها وهزوها، ومن وراها اسماء بقات كتعيط على اختها اونتيغون اونتيغون. فوالا هادشي اللي كاين. الوغ فهمتي الياس كاك ولا ما فهمتيش؟ قول لي. نو، اونتيغون ما ندماتش في الاخر، ماشي اونتيغون اللي ندمات، ماشي اونتيغون اللي ندمات، راه اسمان هي اللي ندمات. ندمات حيت ما كانتش مع اختها، ندمات، فهمتي؟ راه اسمان هي اللي ندمات، ماشي اونتيغون. واش فهمتيو؟ دونك واش فهمتو دابا ولا ما فهمتوش؟ اللي فهم يقول انا فهمت. الي اللي فهم يقول انا فهمت. يلا. اللي فهم يقول انا فهمت. يلا. دونك صافي فهمتي الياس كاك؟ اوكي مزيان. اوكي يلا. المهم صافي غنقطعوا اللايف هنايا. دونك عقلوا فين كنا حبسنا. دونك نهيله عقلي فين كنا حبسنا، فهمتي؟ نهيله عقلي فين كنا حبسنا. سجلوا عندكم دونك بلاتي اش من باج بي دي اف كنا حبسنا، باج 60 صفحه 60. سجلوا عندكم بي دي اف صفحه 60 ديالي انا باش تبقاو عاقلين. بي دي اف صفحه 60 سجلوا عندكم. داكوغ. يلا نلقاكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. وي فاطمة غوري شنو قلتي؟ ما شفتش السؤال ديالك، عاود لي طرحي يا فاطمة. فاطمة الزهراء مغوري. ما شفتوش. مالو لو كور مالو؟ حبسنا فاش غادي يدخل لو كور. فاش غادي يدخل لو كور. فوالا حبسنا فاش غادي يدخل لو كور. شنو السؤال ديالك فاطمة غوري؟ فهمتش. مالو لو كور؟ بونوي زينة. بونوي نويلة. بونوي إلا قالت لكم صفحة 99 في الرومو ديالكم، في لابيس تياتخال ديالكم. بالنسبة لي أنا صفحة 60 بي دي اف عقلي عليها نويلة. فاطمة فاطمة الزهراء مغوري. quelle est ta question? Quelle est ta question? فتنا جميع من هذاك. بون فاطمة الزهراء مغوري تا والله ما طلع شي حاجة، ما فهمتش. فاطمة الزهراء مغوري ما طلعش الاخر ديالك. اوكي دونك فاطمة الزهراء بلاتي نسيت ورانا عييت صراحة. دونك اش غادي ديروا بالنسبة لفاطمة الزهراء مغوري؟ السؤال ديالك طرحيه في الجروب في الواتساب، انا غادي نجاوبك عليه. داكوغ انا نجاوبك عليه. طرحيه في الا ما سمعتنيش فاطمة الزهراء مغوري قولها ليا. دونك طرحيه في الجروب في الواتساب وانا غادي نجاوبك عليه. صافي. يلا المهم انا غادي نقطع اللايف دابا.
اوكي تصبحوا على خير. دونك انا غادي نعلمكم وقتاش اللايف الجاي ان شاء الله. يلا السلام عليكم. فيت دو بوغاف. يلا.